يعني اليوم أسئلة الإنجليزي غاية غاية بالصعوبة، يعني صعوبة صعوبة. أنا من شفتها، أنا حقيقة ما امتحنت، أنا من البداية طارح الإنجليزي. وأمس والله العظيم صاحبي أحاكي بيه باكر، هو وقتها راد يمتحن، قلت له دير بالك باكر، اذا ما والله اذا ما كلها نصها اجلت فانا ما اعرف احكي، لان ادري بيهم، لان ماكو مال التربية يجونك على المرام يقولون خطية ويوم واحد وخلينا نجيب الاسئلة بسيطة شوية متوسطة. لا، غلطان، والقادم اصعب، القادم اصعب. لان هو شنو بما يريدون يطيحونك غير بهاي الشغلة؟ انت لو تجيبون لك كله سهل ونجحونك، تعال روح والله تدخل لك قسم انت تريده. ماكو هيك شي بابا، يعرفون وين يطقون، وين طقتهم. اليوم طقوا بالانجليزي، بعد بقى 4 امتحانات، الله يستر ايش راح يصير بيها، الله يستر. وان شاء الله التعويض، يعني الاجله، وان شاء الله تعوضون. يعني انت من اجلت، لا يعني انا منهم واحد مأجل من البداية طارحه، يعني ماكو شيء مستحيل. بالنسبة اللي امتحنوا وكانهم ما راضين، ان شاء الله درجاتكم عالية، ان شاء الله تجي زينة يعني. بس يعني هاي صدمة مو طبيعية. خطية صاحبي حتى مرة قال لي باكر من ورا ما ارجع راسلني وانا راسلك على مود اقول لك شنو كانت معنويات. خطية راسلته حتى ما مجاوب، قال يوم يلطم، وانا قلت له اذا ما تجاوب اجي، بعد ما ادري شنو شغلته. والله العظيم فد عجيب. خطية هاي الطلاب تعبان يوم واحد لا نايم، بشرفكم هيك تكسرونه، نعلى على والديكم. اي والله.